هكذا طوى اللبنانيون والوافدون إلى لبنان العام 2015 متحدين بالفرح كل المآسي التي حملتها السنة المنصرمة، فيما العيون تبقى شاخصة على عام جديد وأمل جديد. أنا عم الورد مفتح عخدها وجبال العالي. البعض فضل التعبير عن أمنياته بطريقة مختلفة. لو تسألني عن إيمان بيصرخ جرحي وتنهيدي، بتمنى يحيا لبنان بطلة هالسنة جديدة. آخرون تمنوا أن تحمل سنة 2016 حلولا للأزمتين السياسية والاقتصادية. أتمنى للسنة الجديدة لبنان يضل بألف خير، ولبنان شعب، الشعب اللبناني شعب عظيم، شعب جبار صراحة يعني، بس مشكلتنا مع السياسيين احنا. إن شاء الله دايما أفراح وسعادة مع كل العالم. بتمنى البلد الخير والعالم كلها تحب بعض، ونبعد شوي عن السياسة لأنه هالسياسة خربتنا خراب. إن شاء الله بيجينا رئيس جمهورية وبيشيلوا لنا هالزبالة وتكون سنة خير على الجميع يا رب. تنشال من عنا زبالة أهم شيء. والله أول شيء مثل ما قلت فيت إنه عن جد هالبلد تكون شوي صغيرة أحسن، ونضلنا دائما مبسوطين. جايين من مصر تنعيد بلبنان. ايوه، وان شاء الله تكون سنة خير على لبنان واهل لبنان. ان شاء الله تكون سنة خير على الجميع وعلى التلفزيون، خاصة تلفزيون المستقبل. الله يقويكم ويعطيكم العافية. يا سيفا على الاعداء طايل يا هدول. الشعارات السياسية لم تغب، ولعل اللافت هذا العام امتزاج شعارات القواتيين بالعونيين. الأجواء الصاخبة استمرت حتى ساعات الفجر الأولى واقترنت بصياح الديك.